خلص بدنا حكومة غير عن هالطقم السياسي كله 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 كله، حتى لو فيهم اوادم صاروا فاسدين مع الفاسدين. يعني بروم هيدا الشغلة، هيدي الشغلة خلص يحطوها بعقلهم. الشعب بده حكومة، حكومة نظيفة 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 تشتغل مع مطالب هالثورة.